في البداية هنروح عند الموكوس، وعشان كده انا بسميه الموكوس. فتح الموكوس، دي واجهة البرنامج. اول ما بنفتح ممكن انت يكون عندك الدنيا مختلفة شوية عشان انا عامل ابديت، وطبعا ده مع ملفات الكورس. طيب، احنا ما بيفيدناش اي حاجة في الحوار ده. طبعا دي توتوريالات بيشرح لك. هو البرنامج ده جاي من الشركة نفسها، يعني اللي عاملة البرنامج بيجي يقول لك والله احنا بنستخدم البرنامج ده ازاي. طيب، احنا ما بيفيدناش في الموضوع ده كله غير ريسنت موديلز، ده الحاجات اللي احنا كنا فاتحينها في الاخر، ونيو موديل. كل ده ولا يشغلنا. اوبن طبعا لو احنا عايزين نفتح حاجه محدش بيفتح من هنا اصلا. ونيو بروجكت ده بقى لو انت فاتح يعني ملف وجواه 200 ملف تانيين. طيب خلينا نبدا نيو موديل. والله هنا بيطلب منك المقاسات. اللوح المتعارف عليه اللي احنا بنروح نشتريه من عند بتاع الخشب، اللي هي الالواح الفايبر او الكونتر، بيبقى مقاسه والله 122 في مترين 44. الواجهه دي بقى بتقول لنا ايه؟ بتقول لنا والله الويت ده اللي هو العرض. طبعا كل برامج اللي بتشغل المكن ما بتشتغلش بحاجه اسمها سنتي، بتشتغل بالمليمتر او بالانش. 122 يعني 1220. الطول 2440. طيب ايه اللي تحتيها بقى؟ دي ريزوليوشن، يعني الدقة بتاعة الرسمة اللي انا هرسمها. طبعا في ال2 دي ولا بيفرق معانا الموضوع ده نهائي. الموضوع ده بيفرق معانا امتى؟ بيفرق معانا في ال3 دي بس، وبيفرق جدا. يعني عارف لو انت ما ظبطتش الريزوليوشن وانت شغال 3 دي وجيت برمجت وخرجت البونطه والدنيا تمام، هتبص تلاقي المكنه عماله تنقر وتهبط في بعضها، وهتلاقي الدنيا مش كويسه خالص. فالاحسن طبعا واحنا شغالين 3 دي بنرفع ده على قد ما بنقدر وعلى قد ما الجهاز بتاعنا بيستوعب، لان طبعا كل ما بتعلي كل ما الموضوع بيبقى اتقل عندك. ايه المربع ده؟ ده المقاس اللي احنا كتبناه هنا، ده اللي هو مقاس اللوح. والله انت ممكن تكتب مقاس هنا كبير، يعني ممكن تكتب هنا 4000 في 4000 وبعد كده تخش جوه ترسم اللوح بتاعك. بس يفضل ان احنا ايه، بنكتب مقاس اللوح من البداية علشان نخش جوه ما نتوهش وتبقى الدنيا محكومة معانا. يعني ايه العلامة الحمراء اللي تحت دي؟ دي حاجة اسمها الزيرو. الزيرو ده معناه ايه؟ الزيرو ده بيقول لي انت هتبدأ الشغلانة منين. يعني ايه المرجع اللي لما تقول لي مثلا زيرو في الاكس وزيرو في الواي اروح له؟ انا ممكن اعدل المكان دي احطها هنا، تمام، يبدأ يعد من هنا. لو انا قلت له زيرو في الاكس وزيرو في الواي تبص تلاقيه جاب لك الزيرو هنا. طيب لو انا قلت له هنا نفس القصة وهنا نفس القصة. طب ممكن في النص؟ ممكن في النص. دي مفيدة احيانا، ولكن احنا في العادي بنشتغل تحت شمال. وهنقول له والله اوكي. طبعا الموكوس هياخد مش اقل من 10 ساعات يحمل. طيب دي الواجهة الرئيسية للبرنامج. ان شاء الله لما تفتح البرنامج دي الواجهه اللي هتظهر لك. بيفتح معانا اوتوماتيك على حاجه اسمها 3 دي فيو، اللي هي دي 3 دي فيو دي اللي احنا بنرسم عليها ال 3 دي. احنا لو هنشتغل 2 دي يبقى هنشتغل على ال 2 دي فيو اللي هي اللوح الابيض. اللوح الاصفر ده بتاع 3 دي، اللوح الابيض ده بتاع ال2 دي. سريعا سريعا كده خلينا نشرح القوائم ونشوف الدنيا فيها ايه. زي اي برنامج في الدنيا في شريط القوائم اللي فوق ده. كل الكلام ده مش شاغلنا دلوقتي. طبعا بص، دول التلخيص بتاع البرنامج كله، يعني كل البرنامج هتلاقيه هنا في الحاجات اللي فوق دي. وطبعا كل الحاجات اللي موجودة هنا هتلاقيها في ايقونات هنا وهنا. طيب خلينا مبدئيا كده نشرح اللي هنا اللي في الجنب. انا والله عندي ده السلكت، معناه ان انا بعلم. في تركايه حلوه قوي في السلكت. انا عامل دول كده، تمام، عندي رسومات والله كده، وعايز اخد منهم كام واحده كده. لو علمت كده بيجيب لي كل اللي جوه السلكت. طب كده بيجيب لي اي حاجه السلكت لمسها. طيب خلينا نفترض مثلا ان انا جيت بقى من الشمال لليمين وعملت كده. ايه اللي هيتعمل له سيلكت معايا؟ بص كده، ده بس. ليه ده بس؟ لان هو البرنامج بيسهل عليك الدنيا. بيقول لك والله لو انت سحبت من اليمين للشمال اي حاجه هتلمس الخط بتاع السلكت اللي هو الخط الاحمر ده، والله انا هجيبها لك معايا. او اي حاجه هتبقى جواها، يعني جواها او لمساها اهو، تمام. طيب كده اظن الموضوع واضح. ده بالنسبة للسلم. تحتيه حاجة مهمة جدا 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 اسمها
نود اديتنج. النود اديتنج دي شغلتها ايه؟ خلينا نرجع دول تاني. بمسك مثلا المربع ده اقول له والله نود اديتنج. وبالمناسبه نود اديتنج دي الاختصار بتاعها علشان تفتحها اللي لازم تحفظه حرف الان. تدوس ان يعني انت تعمل سيلكت على اي حاجه، تمام، وتدوس حرف الان اداك النقط اللي على الشكل، ومديك النقطه دي تقدر تحركها براحتك يمين شمال فوق تحت، والنقطة دي برضو كذلك. في كام حاجة بتتعمل في النود اديتنج كمان مهمين جدا جدا جدا، ليهم اختصارات، والاختصارات بتاعتهم بالمناسبة هتلاقيها مكتوبة هنا. بتعمل ايه بقى الحاجات دي يا عم فيكتور؟ انت عمال تهري ووجعت دماغ اللي خلفونا. بص يا سيدي، مبدئيا انا ممكن اجي اقف على الخط ده مثلا وما ادوسش على اي حاجة بالماوس، وادوس بس حرف ال A. عملهولي ايه؟ عملهولي ارك. ارك يعني قوس. اقدر امسك النقطة دي اضيقه واوسعه، اجيبه يمين اجيبه شمال، انا حر. ممكن اجي هنا مثلا هنا اهو وادوس اي عمل لي ايه؟ عمل لي نقطة. طيب انا اقدر اتحرك بالنقطة دي؟ اقدر اجيبها يمين اجيبها شمال اجيبها فوق تحت، مش فارقة معايا. كمان في حاجة، انا عندي والله النقطة دي شاذة بالنسبة لي مش عجباني، ممكن اقف عليها وما ادوسش اي حاجة بالماوس وادوس حرف ال D مسحها لي. يبقى انا كده عندي A بيعمل ارك، عندي اي بيعمل نقطة، عندي دي بيمسح النقطة. طيب انا مثلا لو جيت على الضلع ده مثلا ووقفت ما دوستش اي حاجة وجيت دايس له بي، عمل لي ايه؟ في نقطتين ظهروا هنا. دلوقتي النقطتين دول اقدر اتحكم كده واقدر اتحكم كده وبراحتي خالص. كنترول زد كنترول زد. في حاجة كمان، انا ممكن اجي على النقطة دي ادوس له حرف ال اس. اس اختصار سموث. يعني مع السموث في هاندل بيحرك لي بظبط براحتي بقى. يعني انا مثلا الكلام ده مش هنفهمه دلوقتي في المربع والكلام ده، لا انا هروح اجيب ده مثلا، تمام، واقعد ارسم كده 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 كده، واجي استعمل بقى الايه النود اديتنج براحتي. النود اديتنج اهي، هاجي هنا وادوس له حرف الاس، عملها لي سموث. طب والله لا انا دي مش عجباني كده، فانا عايز اخليها كده شويه، تمام، واجي هنا اقلل الدنيا شوية كده كده، وهنا اظبطها شوية، وهاجي هنا مثلا اخليها كده، حلو الكلام ده، وهاجي هنا اظبطها كده، وهكذا. ممكن اجي هنا كمان واجي دايس له حرف ال A، عمل لي شكل انا نفسي مش فاهمه، ولكن انا شايف ان الدنيا مش وحشة يعني. عندنا ار. الار ده بيعمل ايه؟ لو انا عندي مثلا الضلع ده انا مش عايزه وعايز افصل دي ودي، تمام، اجي اقف على الضلع هنا وادوس له حرف الار بالسلامه، بقى ده شكل لوحده وبقى ده شكل لوحده. ده مفيد احيانا واحيانا اخرى ولا ليه اي 40 لازمه، بس اجمالا النود اديتنج دي من اهم الوظائف في الارت كام. انا طبعا دلوقتي عندي هنا مربع ودايره وحاجه كده مش مفهومه خماسي، والارك اللي احنا قلنا عليه، والتايب اللي هو التكست اللي بيكتب الكلام، وطبعا ده احنا عارفينه من غير اي شرح. المربع بيعمل ايه زي ما احنا شفنا. طيب عشان اعمل مربع بسحب كده اهو، ده كده مقاساته مش معلومه. انا اقدر بعد ما اشد كده واسحب كده واعمل الكلام اللي انا بقوله ده، اجي هنا واعد واقول له والله انا عايز مربع 20 سنتي اللي هو 200 ملي في 20 سنتي اللي هو 200 ملي. حلو قوي، ظبط لي المربع. اجي هنا ادوس له كرييت. ايه ممكن تاني اعمله في المربع ده؟ والله ممكن اقول له ان انا مش عايز الكورنر بتاع المربع يبقى حد قوي كده، هو بيقول لي كورنر راديوس 0. طب ما انا ممكن اقول له 5 مثلا، او اقول لك خليه 30 ملي علشان تفهم. بص كده الدورانات، بص كده المربع بقى عامل ازاي. انفيرت كورنرز بيعمل ايه؟ بيعكس. يعني انا كده عملت شكل المربع وشكل المربع بالحواف الدائرية، وعملته كمان العكس، عملت 3 اشكال من مفيش، تمام. سنتر بوينت ده مكانه في الفايل ده، احنا والله لما حذفناه بره هنا تعبنا الراجل معانا، فاحنا ممكن لو هنقول له هنا في الاكس هنقول له 0 وفي الواي هنقول له 0 ونيجي ندوس كرييت. بص كده عملهولي فين؟ عملهولي هنا. ليه عمله هنا بقى؟ لان هو حاسب لك من سنتر المربع للزيرو اللي احنا واحنا داخلين البرنامج كتبناه او قلنا عليه ان هو هيبقى العلامه بتاعته الحمراء دي تحت شمال، ودي بالمناسبه هتبقى الزيرو بتاع المكنه. برضو في حاجه تاني كان ممكن نعملها في المربع، كان في تعالى كده نشوف. تعال نشوف ريكتنجل اللي هو يعني مش رابطهولي بمقاس معين. انا ممكن والله اقول له هنا 20 او 200 مثلا،
واجي هنا اقول له 300 اللي هو مستطيل بقى مربع، المهم ان هو شكله رباعي. طيب ولا سكوير؟ سكوير يعني ايه؟ يعني طوله زي عرضه. هو المفروض سكوير يعني حاجة زي مكعب كده يعني. تمام، طوله زي عرضه. اجي هنا اقول له 500 يكتب لي هنا 500، اكتب هنا 600 يكتب لي تحت 600 اوتوماتيك. تمام، مفيدة بالنسبة لنا؟ لا مش مفيدة، انا كده كده بحب اكتب المقاسين بايدي وايه وما تفلحسش يعني. عندنا حاجة تاني اللي هي الدايرة. طيب الدايرة علشان ارسمها ممكن اجي هنا واعمل كده. انا الدايرة دي مش مسميها، مش عامل لها مقاس بالويم. تمام. طيب لا والله انا مش عايز بالويم يا عم فيكتور، انا عايز ابقى راجل منظم، مقاساتي مظبوطة، حاجتي مظبوطة. طب والله خلاص، راديوس نص القطر، اللي هو والله انا عايز اعمل دايرة 20 سنتي. هاجي هنا اقول له 100، هاجي هنا اقول له 100 واقول له هنا 0 وهنا 0. تمام، عملها لي فين؟ عملها لي هنا. طيب خلينا ندوس كرييت، وتعالى بقى عندنا حاجة أداة مهمة جدا. الأداتين دول مش مهمين جدا خالص، مش بنستخدمهم نهائي ومش هيفيدوك بأي حاجة، بس ده اللي مهم، الميجر. انت ممكن تمسك كده وتمسك كده وتقف، ما تعملش اي حاجة. عندك كلمة distance تحت اهيت 200. تمام، وعندك جنبيها انجل. طيب انا لو عملت كده، لو جيت هنا مثلا الانجل هتلاقيها بتتغير، اللي هي الزاوية. الحاجات اللي فوقيها ده بيفصص لك بقى الموضوع. انا جيت هنا دلوقتي وقلت له انا عايز والله دي 500، ده نص القطر بتاعها، او لا يا عم انا عايزها 500 كلها. الديامتر هو اوتوماتيك عمله لي 1000. ليه بقى؟ لان انا بقول له انا عايز القطر كامل 1000. انا هدوس كرييت ويز اركس. دي بتعمل ايه؟ لا تعالى اوريك الاول من غيرها وبعد كده نشوف. طيب انا دلوقتي لو عملت النود اديتنج فتحته على الدايره دي، ايه اللي بيحصل؟ بص كده، هو عملها لي بزير زي ما كنا شغالين. تمام، وايه واقدر اتحكم فيها والكلام ده. طيب انا يا عم مش عايز الكلام ده، انا مش عايز الكلام ده، انا عايز حاجة تانية خالص، او انا عايز اوريك دلوقتي حاجة تانية خالص. حاجة ادوس له هنا 1000 نفس الدايرة بالظبط، وهدوس له كرييت ويز اركس ودوس اوكي. تعالى كده نشوف النود اديتنج هتعمل ايه. اه ده الموضوع اتغير. انا هنا كان عندي هاندل وفيها دراع يعني بتاعتين نقطتين هنا وهنا بتحكم فيهم. امال ايه يا عم النقط الجديدة اللي ظهرت دي؟ بص كده النقط دي انا ممكن امسك كده، اوسع دي كده، اطلع لها دماغ فوق دماغها، انزل بيها تحت كده اعملها هلال، العب في ده كده شويه. خلصنا من الدايره. بص هعلمك شكل بسيط كده كلنا بنحبه تجرب عليه يعني. في الاول هنلغي كريت ويز اركس وهنعمل والله دايره عاديه خالص. والله بص بقى، انا ممكن اعمل نود اديتنج واجي على النقطه اللي فوق دي، هي سموز، معموله سموز. لا ليه بقى؟ ليه سموز؟ لانها زرقاء. شايف الازرق ده؟ ده معناه ان النقطه دي سموز. طب انا لو جيت وقفت عليها ودوست عليها اس، ما هي كانت سموز يا عم، انت عايز ايه تاني؟ لا يا عم انا مش عايزها سموز، انا عايزها مش سموز. وهاجي على اللي تحت كمان وادوس لها برضو حرف الاس. يعني انا عندي الاتنين اللي في اليمين والشمال دول سموز، اللي فوق واللي تحت مش سموز. طيب هنزل كده بدول، هعلم على دول كده وانزل بيهم لتحت. انا شايف ان كده هيبقى الايه، القلب حلو. وانا عملت لكم قلب متر عشان تعرفوا ان انا قلبي كبير. تمام. دي كانت محاضرتنا النهاردة، ان شاء الله تكونوا استفدتوا، وان شاء الله هنفضل ننزل فيديوهات مجانية، مع ان شاء الله كورس مدفوع هنزل لكم تفاصيله كلها في فيديو ان شاء الله. ده هينقلك لحتة تانية خالص في مجال السي ان سي ان شاء الله. مستني دعمكم ان شاء الله، واشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله.